Donc القائمة باش تكون فيها اربع حراس، باش يكون متواجد دحمان، بشير، فرحاتي وصبري بن حسين. على مستوى الدفاع معناتها باش يكون موجود يان فالوري، باش يكون موجود بن علي، خمسة لاعبين في محور الدفاع اللي هما براون، طالبي، مرياح، عروس وغندري. على الجهة اليسرى باش يكون موجود علي العابدي وعلي معلول ومرتضى بن وناس، اللي نجم يكون كذلك معناتها في وسط الميدان او لاعب رواق. في وسط الميدان باش يكون موجود فرجاني، صخيري، تقا، حاج محمود، برمضان، حنبعل، اسماعيل الغربي، نعيم سليتي. على مستوى الهجوم باش يكون موجود مستوري، شواط، جزيري، سعد، عاشوري، تونكتي. قلت حازم مستوري. هذا هما 28 لاعب اللي باش يكونوا موجودين معنا في المنتخب.